تبارك الله على عاد إله مول الحوت مول السردين ديال 5 دراهم، وتحية الناس ديال مراكش، نحبكم في الله، بخصوص عاد إله تحياتي وكنحقك نموت عليك. واللي بغيت نعرف بزاف ديال الحواته اللي كيبيعوا الحوت شي مكاري ما فيهمش القناعه، ما كيقنعوش في كرشهم، ما كيشبعوش، فهمتيني؟ بغاو يتقاربوا عليه، خرجوا كينتقدوا، ما حملوش. علاش؟ هو قانع ب2 دراهم ولا بدرهم ولا ب3 دراهم، نتوما ما فيكمش قناعه، خرجتوا كتهضروا عليه، كتحاربوه. كون اكيد اخي عبد الاله هاد الناس هادو، يعني اي واحد فيكم بغى يعمل الخير كون اكيد غادي يحاربوك على فعل الخير ديالك. فلهذا كملوا، كون قوي، فهمتيني؟ ما دياش فيهم، كمل وسطام ومشي في الطريق ديالك والله معاك اخي عبد الاله. بزاف غيوقفوك، والو، ها راه معك الله ومعك جنود الله، فهمتيني؟ والحمد لله، الحمد لله على نعمة الله تينا. هو دابا بفضل عبد الاله البيض واحد رجع كيبيعوها بدرهم، هذاك عاود باش يتشهر. ونزيدكم، عبد الاله هذا هادشي هذا راه داير concept كتسمى. بحال دابا انا نكونوا عند ميسر، نقولوا انا مثلا عندي منياش ميسر عليا الله، كنبيع ونشري في شي حاجة مثلا، وجبت واحد 5000 درهم راس المال، 5000 درهم جبتها كاملة سلعه وبيعتها ذاك النهار، ودرت الفيديو ديال الضجة في المواقع، عبر مواقع التواصل الاجتماعي. الحق ملي ندير ال live داك الشيء غيرجع لي، ديك 5000 درهم اللي خسرتها غيصردوا لي جوج الاسد، الهدايا، السبوعه. ان سيد رزقانه في اليوتيوب وكذا، الناس اللي تفرجوا فيا غنتخلص اكثر من ديك الفلوس اللي خسرتها على الحوت مثلا. دكي تحياتي، الله يعاونك والله يسهل عليك. والله الا عجبتيني اخا عبد الاله، برافو ليك وكمل في المسيرة ديالك، والمغاربة كاملين معاك، هما معاطفين معاك في التيك توك، في اليوتيوب، إيه كتعمل ال live كلشي، اللي كيصرد لك اسد، اللي كيصرد لك السبع، اللي كيصرد لك الترانه، اللي كيصرد لك ما نعرف. الله يزيدك، الله يخليك، مرضي الوالدين وتساهل. اي والله صح، كاين اللي كيديروا بحال هكا buzz باش يتشهروا، وفي نفس الوقت راه خسر باش تدخل. الا بغيتي تخسر دخل باش تربح، خسر واحد قده وقده باش دخل. بحال دابا انا كان عندي منياش نجيب 20 صندوق طماطيش، ومطيشه سويه 10 دراهم، نجيب واحد 5000 درهم مطيشه نفرقها باطل وندير فيديو بالباله وجوج صحافة روينه، قال لك كيف صدق مطيشه فابور، ما يمكنش مطيشه داير 10 دراهم وخونا داير ب 10 دراهم، وندير boum، وغير غنفتح ال live غيصردوا لي اسد وسبع ونمر وليداتو والهدايا. ايوا انا صافي، ديك الفلوس اللي خسرتها هي رجعت ليا بال double. ديوني عقلكم وحلوا ودنكم معايا وعاو معايا، فهمتيني؟ هذه فكرة مزيونه والله اذا عجبتني، وكنتمنى تينا اخوتي دعيو معايا يرزقني الله. والله اخوتي تنجيب شي 50 صندوق دماطيشه او اي حاجة الماكل اللي كتنكل، عاملين لا قدا وقدا. في المغرب انا رقم واحد، انا هبطن واحد الاثمنه نطيح على الثمن وغنفرع السوق، وغينوضوا ديك الكلاب ينبحوا، ديك صحابي بيع وشرايات. قال لك الساعة ما كيحملش يخا ما وضع الاله باع السردين ب5 دراهم، ناضوا الحواته كينبحوا، واو واو واو، ما خصهمش يبيعها ب5 دراهم، خصهم يبيعوها ب20 درهم. دابا في طنجة شحال ساوية؟ 25 درهم السردين. دابا حاليا في رمضان مطيشه 10 دراهم، ما كاينش اللي يدوي. واخا مزيان هادشي هذا بالنسبة للشعب، راه ما كان فيه الشعب راه كيطالب بزيادة غلاء الاسعار، حيت الشعب ما كافيش هاد الزيادة اللي زيدتو مطيشه 10 دراهم. الشعب كيطلب مطيشه، انا كنطلب مطيشه تولي 50 درهم على الاقل، على الاقل، ولا ديروا لها 100 درهم. والله عادي، فريسة ديروا لها 200 درهم كيلو، كيلو 200 درهم، عكعوك عباد الله، باش الشعب ينوض يجمع. كنكون الرو يدوي على كرو، ندوي انا عليكم انا، واش انا باكم مدفاكه؟ يا دي عندكم اصح، نوضوا دوروا لحقكم. البنية التحتيه، علاش كيوقعوا هاد الفيضانات في المغرب؟ حيت البنية التحتية ما مصلوحاش، عليها كينوض البلباله، عليها كتغلقوا القوادس والفيضانات وعكعوك عباد الله. وشكون دافك وشكون تسوق لك وشكون حاسبك، واش كاين ولا ما كايناش؟ المهم رجعوا الموضوع ديالنا، ماشي هذا الموضوع ديالنا، هو عبد الاله مول الحوت، الحوت. اللي بغا يبقى مشموت، الحوت ما عمرك تبقى مشموت، الوقت كيفوت، هيا مجال الموت، اجي نعيشو خوت، دي الحوت نبقاو خوت، حيت مجال الموت، ولا نقطعو بحر واللي زلق وطاح في الماء ما عرفش يعوم ياكلو الحوت، حسن ما تبقى مشموت، اللي مكبوت الحوت. وياك انا والله ما عاد ومعاكم ذاتي، كنتمنى يجيكم هاد الفيديو ناضي كناضي، انا نضحككم في وجهي ليكم نجيكم واقعي. خلينا من استحمار الشعب المغربي بحال اللي كيعملوا بزاف د المشاعر. بدا هي ذكر الاسم، نتوما عارفين انا نطبل وانتوما غنيو، كملوا من عقلكم، فهموا الهضرة ديالي في مشى، فهمتيني؟ مو علينا. الاولى واحد السيد ما شاء الله باقي الدري الصغير، باقي le jeune، واو cute زوين، خصو غير العوين، عنده مشروع ديالو كيخدم الحوت والسردين كذا، برافو ليلو، فيه قناعة كيقنع باش ما عطا الله، برافو ليلو. ويعجبني واحد مول البيض ما تعاطفوش مع الناس، بغا يدير بحالو باش يديروا الناس باش يتعاطفوا معاه، ولكن مع الاسف جاب البيض داير له غا درهم، هو داير حاليا في السوق 2 دراهم. تعاود قلنا هذيك جابها كيبيعها بدرهم وداير البلباله في مواقع التواصل الاجتماعي، مع الاسف ما تعاطفوش معاه في الفيديوهات، ما بارطاجاوهاش بزاف. هو داكشي اللي كان باغي partage بزاف باش يفتح ال live يصاردوا له السبع هدايا. اذا كتسمى هادي واش ديك الصداقة دايرة حبا في الله ولا دايرة غير باش دير بها publicité باش تشهر؟ نقطة ورجع نسطر. انا ما فهمتش انا هاد الناس هادو واش كيتستحمروا الشعب ولا كيديروها عن طريقه buzz ولا عن لله في سبيل الله. كون كان لله في سبيل الله كتكون حاجة في السترة باش كتقبل، واخا تبينها كتسمى باش الناس اللي ما عرفش يتعاطف كتبين الناس تعلم تصدق وتزكي، حيت كاينه ناس عندها الاموال ما كتصدق ما كتزكي ما كتعرفش شنو هي الصدقة، شنو هي يعطي اعتق خاك ارحم ترحم، هذه ما كيعرفوهاش. اذا قلب الميدان لاعب زيدان، فهمتوا ال plan كي داير؟ فالله يسهل على اي واحد باغي يدبر على راسو، الله يعاونو. منو ما انا دعيو معايا انا خوتي، يرزقني الله، خصني 10000 درهم باش نعدل الدار باش نجيب مرا للدار. عايش واحد العيشة مدمر، لا فهمتي والله الا وربي اللي شاهد عليا خوتي، حق الله اليوم الدنيا وغدا الاخرة. النبي راه كتصفر، وشكون اللي يعمر؟ كتصفر كحلة. جا الى عمرنا هاد النبيره الله يعمر لك في الجنة. ايه ولا شوف شو النبيره قاحله كتصفر، الضو ما كايناش، شو البلاع الضو ما بغاش يشعل. لا يسلسل شي واحد، الله يضوي علينا وعليكم اخوتي، والله يسهل على اي واحد باغي يدبر على راسو، والله يعاونكم والله يفرحكم والله يرزقكم من حيث لا تحتسبوا، فهمتيني؟ وانا اللي بقى فيا هذيك بزاف د الناس كيبقاو يهضروا على هذيك، وصعب نشنق بها راسي، الله يحفظها. انا عندي بنتي بعد من الناس، كندخل مع الشداد كتفكر لي كوردان نعمل كذا هادي. انا خوتي عايش واحد ربي اللي عالم عليا ما يحس بيا حتى واحد من غير الله، واللي عالي وعالم عليا، وانا فيا خوف الله، وانا كنجيكم صارح اي حاجة بغيتها كنقصد خوتي المغاربة كنجيكم من الاخر، ما نستحمركم ما نكذب عليكم. اجيو نتوما تشوفوا العيشة كيفاش كنعيش. اجي اللي بغى يجي لداري مرحبا به، اجي نوريك العيشة معاناة، تشوف بعينك بيدك، اجي برجلك شوف وجيب عائلتك واجي، مرحبا بكم وقبلوا عليا. اي والله خوتي لا يخطيكم عليا، وكنوجهكم اكبر تحية، كنهضر معاكم بالصفا والنية والعواشر هادي، ورمضان مبارك وطار رمضان ما بقى والو اخاي في هذا رمضان، سبحان الله رمضان ما لاحظتوش كيطير اصاحبي. اي والله خوتي والله انا دابا في هذا رمضان ما كنبيع ما كنشري ما خدام ما ردم، كرهت نطلع نخدم مع الاله في الحوس نبيع الحوس، تبقى رجلي 100 درهم ديالي في النهار انا بيخ. اي والله كنتمنى شي واحد فيكم اذا بارطاجيو لي هاد الفيديو، هاد الفيديو هذا خصو يتبارطاجا باش يوصل مع الاله يدعمني بارطاجيني تا هو مسكين. انا اخوتي ما نستاهلش يا خوتي، قولوا الصراحة واش نستاهل ولا ما نستاهلش، وانتوما كيبقى داك الشيء ديالكم. انا كنقول انا الرجال ما كنقولهاش الحقاده وديك العباده. تحياتي لولاد الناس وتحية لبنات الناس، والله يسهل عليكم. واللي عنده الوالدين ديالو الله يرحمهم، واللي ماتوا الله يرحمهم، والله يرحم يما وبابا في هذا النهار رمضان. ويجعلهم آل الجنة، واللي عنده تهلا فيهم. السلام عليكم.